من سرورنا أن نستضيف السيد محمد وكيل لائحة حزب النهضة والفضيلة في انتخابات الجمعية 2011 في نافذة عين 2015 في نافذة الانتخابات الجمعية 2015. سي محمد الزرق بطاقة تعريفية. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا سي محمد الزرق. قبل ما نتحدث على سي محمد الزرق كوكيل لائحة حزب النهضة والفضيلة، يمكن غادي نعطي واحد النبذة سابقة. سي محمد الزرق هو من حيث العمل اليومي كأي مواطن هو إطار وزارة المالية وبالضبط في الخزينة الإقليمية بركان، يعني تجربة إدارية ديال حوالي ما يزيد على 18 سنة، مفتش إقليمي للمالية. من كنتحدث على الخزينة الإقليمية بركان، أنا إطار في الخزينة الإقليمية بركان، مفتش إقليمي للمالية في التسمية السابقة. كاين تسمية أخرى اليوم وهي متصرف من الدرجة الأولى. طبعا هذه التفاصيل ما تهمش كثير، لكن السي محمد الزرق قبل ما يدخل هذا الغمار ديال السياسة هذا الشيء ربما لأول مرة، لا يعني بأي حال من الأحوال بأن السي محمد الزرق كان بعيد عن السياسة. السي محمد الزرق عنده تجارب سياسية سابقة. السي محمد الزرق قرأ العلوم السياسية، قرأ القانون، قرأ الاقتصاد، متابع الشأن السياسي الوطني والدولي، متابع الشأن المحلي، عارف بشؤون الأحزاب السياسية المغربية جميعها، وخاصة الأحزاب الكبيرة اللي هي فاعلة بشكل من الأشكال ومؤثرة في النشأ السياسي سواء وطنيا أو محليا. هذا من حيث تعريف كالزرق محمد بصرف النظر عن هل هو دخل إلى السياسة أم لا. أما كون زرق محمد تحمل مسؤولية وكالة اللائحة الجماعية لمدينة بركان في الانتخابات الجماعية اليوم 4 سبتمبر 2015، طبعا عندها السياقات ديالها وعندها نقاشات كيفاش تم الأمر وكيفاش خذينا هذه المبادرة. ولكن إلا بغينا نختصر الكلام وهو أنه الإنسان ماشي من السهل أنه يقنع راسو هو بذاته في حد ذاته أنه يدخل هذه المنافسات. علاش؟ لأن احنا سواء كأشخاص أو كحزب ديالنا ما كندخلوش وما كنلهثوش وراء هذه الانتخابات، إنما كتقتضيها المسؤولية نتاع الإنسان اللي كيتحملها داخل المجتمع، لا أمام الله عز وجل وأمام هذا المجتمع أو أمام هذا الشعب. أولا لأنه فهم، ولأنه قرأ، ولأنه عرف، ولأنه خبر أشياء حتى في إطار شؤون الجماعات المحلية. بغينا نرجعوا للخزينة الإقليمية، حنا من الأدوار الأساسية ديالنا أن نراقبوا المال ديال الجماعات المحلية، نتبعوا النفقات ديالها والمداخل ديالها والميزانية ديالها وما يسمى بالوصاية المالية. كتعرفوا أن الجماعات كتخضع للوصايات 3، الوصاية الإدارية كتجلى في وزارة الداخلية، الوصاية المالية كتمارسها وزارة المالية من خلال أنه جميع مراحل تنفيذ الميزانية تاع الجماعات كتمر عن طريق الرقابة ديال وزارة المالية. وكاين واحد الرقابة أخرى كتسمى الرقابة القضائية، وهي كتجي في آخر مرحلة بعد تنفيذ الميزانية وبعد تقديم الحساب الإداري، تحال ملفات كاملة إلى السلطة القضائية المتمثلة في المجالس الجهوية للحسابات باش تراقب هذه الجماعات المحلية رقابة قضائية يقدر ينتج عليها أن امر بالصرف، يعني رئيس الجماعه ما يقدر يتحل القضاء، يقدر يخلص اموال، يقدر وان كان على ارض الواقع للاسف ما كاينش واحد التفعيل قوي من هذا الاطار القانوني كامل. نولي الان الاختيار ديالنا والدخول ديالنا في هذا المسلسل املته الواقع المر اللي شاهدناه، املته واقع الاحزاب السياسيه اللي ما كيبشرش كثير بخير. تعرفوا باللي هذه الانتخابات تميزت بواحد المميزات ما تختلفش بزاف على سابقتها، ولكن كتميز امور يعني ما تعجبش المواطن وما تعجبش الانسان المتتبع، ما تعجبش الانسان النازح ولا تعرف الانسان غيره. منها ان الناس نزلت واحد الانسان مستعمله المال العام، احزاب سياسيه كنتكلم مستعمله المال العام
قبل الانتخابات، فكيف بها بعد الانتخابات؟ طبعا يتساءل البعض كيف استعمل هذا المال العام وشيء من هذا القبيل. المال العام الناس عندها طرق محترفه للاستفاده منه، التوظيف ديالو في العمليه الانتخابيه وتلطيخ هذه العمليه الانتخابيه ضد الاخلاقيات اللي كاينه بها الحزب ديالنا بعد العقل، تخليق الحياه العامه، مواجهه المفسدين، المساهمه في المحاسبه الى غير ذلك. هذا الشيء ظهرت البوادر ديالو قبل اشهر ماشي قليله، ولعلنا اذا اطلعنا على وكلاء بعض اللوائح الحزبيه الامر لا يبشر كثيرا بالخير. كنا على الاقل باش نستبشروا ملامح الخير ان نشوفوا وكلاء والوصفاء ديالهم يعني في مستوى معروفين بالشفافيه، معروفين بالغيره ديالهم. ما شفناش هذا الشيء كثير، الامر ما كيبشرش كثير. طبعا كنستثنيو مجموعه من الاحزاب السياسيه اللي حاولت تجتهد قدر المستطاع، سواء من اللي جديد اول مره كيدخل هذا الحقل هذا، او احزاب اللي نقولوا لا تجارب، نقدروا نقولوا اكل عليه الظهر وشارب. حنا جينا بين الدوافع اللي دفعتنا اننا ما نتردوش اننا نشاركوا، وهو ان المشهد يدعوك على انك تدخل باش تطهر بعض البقاع من الفساد بهذا الشكل هذا. والحزب ديالنا طبعا بعد زياره ديال الامين العام هنايا في الاشهر الاخيره وبعد عيد الفطر شجعنا بزاف اننا نقتحموا هذا المجال هذا بشجاعه. كما قلت لكم عبد ربه ماشي بسهوله باش قنع راسو، وماشي بسهوله باش قنع مجموعه ديال الاخوان، من بينهم الاستاذ عبد القادر بونوا اللي الان كيشكل حتى هو واحد نواه اساسيه من نواه الحزب، ولعله وكيل لائحه الجهه كمرشح والوصيف ديال وكيل لائحه جماعه اللي هو عبد ربه. طبعا اضافه الى اطر اخرين موظفين غادي تشوفوا لعلكم شفتوهم في اللائحه وطلعتوا عليها وهي بين يدي نوضحها امامكم باش الاخوان يطلعوا عليها ويطلع عليها الراي العام، ولعلنا وصلناها يعني اي نقطه في مدينه بركان، احياء شعبيه ولا احياء راقيه الى غير ذلك. سي محمد نزورك على هذه الاحداث وهذه الملابسات وهذا الخضم وهذا المستوى الانتخابي، ندخلوا في الغمار ديال الاسئله ونبداو تقييمكم الحالي لوضع الجماعه المحليه ببركان، وما هي البدائل التي يطرحها حزب النهضه والوطنيه؟ إذا كان من أحد يعرف جماعة بركان حق المعرفة فهو هذا العبد الذي يتحدث معه. لماذا؟ لسبب بسيط، وهو الخبرة الطويلة ليس من داخل المجلس كمستشار، ولكن كخبير في الميدان المالي في ارتباطنا بجماعة المال. بالنسبة للجماعة المحلية أو إذا تحدثنا على مدينة بركان بالضبط باش ما نتشعبوش في نقاشات، لأن الجماعات المحلية دابا الانتخابات هي جماعة قروية جماعة حضارية، ولكن يمكن تحددوا أننا نتكلموا على مدينة بركان. بالنسبة لمدينة بركان كاين إشكالات كثيرة جدا وغادي نديلها من الأساس ديالها المراكز الأساسية اللي هي أولا الإدارة. الإدارة اللي تحدثنا عن الجماعة ديال مدينة بركان نتحدث لكم كإدارة ما يمكنناش نهضروا بشي تنية ونديروا برامج في غياب إدارة مؤهلة، غياب بنية تحتية كنسميها ناس لا انفراستركتير ديال أي عمل معين. بالنسبة للإدارة تحتاج إلى إصلاح. ملي كنتحدثوا على مواطن كيمشي للإدارة كيقضي مسائل الإدارية ديالو واحد الوقت غير معقول، مثلا مدة أسبوع باش يخرج أنه تخلص من واحد الملف ولا واحد الإشكال عنده مع الإدارة، وقيت الأمر اللي كيتطلب يوم واحد مثلا. هنا إشكال. في الوقت اللي كان نتكلموا على الجماعة أنها مثلا
فيها اشكالات في المرافق ديالها، كنتحدثوا هنا على اشكال ديال الاداره. في الوقيته اللي كنتحدثوا على ان المستشارين الجماعيين وخاصه اللي هما في مكتب التسيير ما كيلقاوش الناس اللي كيوقع الوثائق، حنا كنتحدثوا على اشكال ديال الاداره في ارتباطها بما هو سياسي. هنا هذا الاشكال الاول اللي كنشوفوا انا كتصور ان الاداره خصها تكون كبنيه تحتيه تاهلك باش طبعا ماشي هذا هو فقط. الاداره حسب اطلاعي حسب احتكاكي الاداره انما كتفتقد الوسائل العصريه من اجل باش تكون عندنا اداره حديثه. شنو هي مثلا المرافق او المصالح نتاع الجماعه ما كتوفرش مثلا على ادوات الكترونيه، حواسيب، الات النسخ بما يكفي، الى درجه انه هناك موظفين يعني في المستوى كيشتكيوا من افتقار الاداره. هنا كنتحدثوا على تحديث الاداره، كنتحدثوا على تزويد الاداره بلوازم العمل باللوجيستيك اللازم، اضافه الى اشياء اخرى تفصيليه. كنتحدثوا على العنصر البشري في الجزء الاول، هذا من حيث البنيه التحتيه. الان غادي نمشيو نهضروا على متطلبات الجامعه، اشكالات الجامعه، حاليا الجامعه. بالنسبه لجامعه البركان، اولا باش حتى شي واحد يعطي مغالطات للمواطنين، ملي كنهضروا على اي جامعه كنهضروا على ميزانيه، وملي كنهضروا على ميزانيه كنهضروا على مبلغ معين في السنه غادي تنفق يعني اشياء متعدده. كنتحدثوا على ميزانيه البركان، كنتحدثوا على ما يقارب 6 مليار سنتيم في السنه. 6 مليار سنتيم الى شفنا مصاريف الموظفين اللي هي مصاريف ثابته وما كتناقش اجباريه، الى تحدثنا على النفقات ديال تسديد الديون صندوق التشغيل الجماعي، الى تحدثنا على مصاريف تنقل الموظفين، الى تحدثنا على الإنارة العموميه، الى تحدثنا على مصاريف الشرب، الى تحدثنا على نفقات البنزين وما الى ذلك كله. انت عارف بخبايا المال طلعت هذا موضوع تخصص، نريد في ظل هذا التخصص والمعرفه بتفاصيل الميزانيه التي تتجاوز او اقل ب 10 مليار سنتيم، زياده على النفقات الاجباريه المفروضه ان تستخلص شهريا. هل الميزانيه التي منحت مدينه بركان او جماعه بركان قادره على اعطاء تنميه او وضع القطار في السكه الصحيحه؟ هذا بيت القصيد للاسف الشديد انه كمحصله نهائيه اسمو غادي يبقى لك باش دير مشاريع تنمويه من قبيل ملاعب رياضيه، من قبيل مكتبه كبيره، من قبيل قاع المحاضرات، من قبيل اشياء كثيره، راه لن يبقى في الرصيد شيء كثير. وهذا اشاره للاحزاب السياسيه اللي كتخط البرامج ديالها وتقول سنفعل بكذا وكذا وكذا، وكأنك يمكن أن تفعل كل ما تريد. هناك إكراه مالي، واللي كيدير البرنامج ديالو في غياب هذا المعطى هو بشكل أو بآخر ما كيخاطبش المواطن الواعي، كيخاطب واحد المواطن اللي غير واعي وكيغالط الرأي. ما يمكننا نتحدثوا على إنجاز شيء ما إلا بعد أن نرى الصورة في المرآة، إلا بعد أن نطلع على الميدان. طبعا هنا كان كيدخل نقطة أخرى في الخط، وهي إشكالية ديال الاستقلالية المالية ديال الجامعة المهنية بشكل عام. ما كاينش استقلالية من الناحية المالية بالنسبة لجامعة المحلية. علاش؟ لأن الموارد الذاتية هي قليلة جدا، وتبقى أي جامعة تحت رحمة الهبه اللي كتقدم لها وزاره الداخليه متجليه الحصه ديالها من الضريبه على القيمه المضافه تبع. فاحسن الاحوال كانت هذه واحد المده 2 مليار ونص، تقدر تكون تزادت بشكل من الاشكال حسب عدد السكان وحسب معطيات اخرى. الحصه ديال الجامعه الحضريه ديال بركان منتهيه. هذا الشيء لا يكفي. يمكن لي نعطيكم بعض المعطيات المتعلقه بالفائض السنوي. احسن الاحوال كيوصل 500-600 مليون سنتيم في السنه. بعض السنوات كنوصل فيها الى 300، بعض السنوات الى اقل من ذلك.
وهنا بطبيعه الحال ما كيطرحش غير مشكل ديال الموارد الماليه، كيطرح مشكل ديال التدبير، مشكل ديال اين ترشيد النفقات، كيطرح مشكل اخرى يعني في الخط. ولكن هذا كمعطيين اساسيين: حسن التدبير او ترشيد النفقات، والموارد الماليه في المجمل ديالها ما هي راه غير كافيه. ولهذا هذا المعطى المالي خلينا نطبقوا بشكل واضح للساكنه البركانيه على انه راه ما غادي يمكن تنجز مدينه بركان المشاريع الا في حدود الامكانيات، مع ترشيد النفقات والبحث عن موارد. كاين موارد فيها هامش ديال الاجتهاد، موارد محليه خص الجماعه تجتهد في تحصيلها وتوسيع وعائها. كاين موارد لا مجال فيها للاجتهاد، الاجتهاد فيها يبقى عن طريق يعني محاوله اقناع الجهات المعنيه بالرفع من هذه المساهمه. كاين واحد الوسيله اخرى لاستفاده من الموارد هو اتفاقيه الشراكه مع مؤسسات، حتى نغلق هذا الجانب المتعلق بالوضعيه الماليه ديال الجماعات المحليه. نخرجوا بالخلاصه الاتيه: لا بد اننا نجتهدوا في تدبير موارد عن طريق اتفاقيات الشراكه والرفع من المورد تاع الضريبه على القيمه المضافه. هنا ما غاديش يمكننا نتكلموا على مشاريع كبيره لمدينه بركان بدون ما نتكلموا على موارد. وهنا غادي نشاركوا ما يسمى بالمشاريع اللي كانت فاشله واللي خصها اعاده النظر ونشوفوا كيفاش نخرجوها للوجود بشكل اخر. نتكلموا على المحطه الطرقيه كان مشروع فاشل صرفت فيه ملايين. نتكلموا على السوق الاسبوعي لا زال كيعاني مشاكل لان كمعطى قديم راه وصل لواحد السنه المليار و400 مليون سنتيم كمورد ديال السوق. ونظروا اليوم واش الموارد ديال السوق الاسبوعي كتجاوز 600 مليون في احسن الاحوال. هناك هامش ديال الاجتهاد في تدبير الموارد بالنسبه للسوق الاسبوعي. المجازر، الاسواق المتعلقه بالباعة الجائلين، مشكل الباعة الجائلين، مشاكل كثيره راه خصها برنامج مستعجل واللي تدخل فيه الوزارات الوصيه وعلى راسها وزاره الداخليه ووزارات اخرى باش تحل هذه المشاكل. الاستغراق في التفاصيل الان في واحد الوضعيه ماليه مزريه هو امر سابق لاوانه، وما غادي يمكننا نناقشوا الا بوضع المعطيات الماليه والمعطيات البشريه وكل المعطيات ديال الجماعه على الطاوله. انذاك غادي يكون نقاش صريح وجيد. المشاكل تكاد لا تعد ولا تحصى. نضيفوا لها مشكل ديال محطات وقوف السيارات، مشكل ديال نقل الحضري بشكل عام الحافلات، ومشاكل كثيره بكل صدق يخصها الوقت الكثير والوقت الحيز يعني الممنوح هنا ربما ليس بالحيز الواسع. لهذا غادي ربما نناقشوا الموضوع. سي محمد الفرني ندخل في امور اخرى. موضوع ما هي المميزات الاساسيه للائحه حزب المطار والفضاء؟ هي بين يدينا، ولعل من اجل الاختصار وضيق الوقت اهم مميز ديال اللائحه هو ان اللائحه محتويه على الشروط الكافيه من اجل المساهمه في تدبير مجلس بلدي او مجلس جماعي بشكل عام. اولها كما كتلاحظوا وكيل اللائحه راه عرف بنفسه، هو غني عن التعريف وعنده خبره في شؤون الجماعات المحليه، عنده درايه بالموضوع السياسي كيفما كان، وعنده معرفه بمدينه بركان والمشاكل ديالها، وعنده معرفه بالاحزاب السياسيه وفاعل جمعوي، وله من المؤهلات لا تسمح له بهذه المشاركه والمساهمه. ولكن هذا لا يكفي. اللائحه فيها فاعلين كثار، لعل معنا السي عبد القادر بنوا هو استاذ وعنده تواصل مع شرائح واسعه، تلاميذ، اساتذه والمجتمع، اشتغل في جمعيات كثيره خاصه جمعيات اللي كدير الخير كما نقولوا في توزيع الادوات المدرسيه، جمعيه اباء اولياء التلاميذ، جمعيات الاحياء، ولعل يرجع له الفضل في الاستفاده ديال الحي ورطاس من الخدمات الواد الحار. واحد المرحله
يعني اللي كان فيها يعاني هذا الحي هذا. والساكنه ربما هذه فرصه باش تنظر لهذا العمل هذا، وان كان هو في ذلك الوقت كان كيديروا في سبيل الله رفقه الاخوان اخرين. معنا كذلك مجموعه من الموظفين والاطر، كاين منهم السي محمد عربيط اطار مالي سابق اشتغل معنا ونعرفوا النزاهه ديالو والشفافيه ديالو، واشتغل كذلك كمحاسب في السفاره الدبلوماسيه المغربيه في عده دول، منها ايطاليا، منها الارجنتين، الجزائر، كوت ديفوار، ليبروفيل، عده، وله تجربه كافيه. وكتعرفوا من كتهضر على السفارات الدبلوماسيه ولا كتعامل مع واحد المعطى سياسي دولي، وله خبره في المجال المالي هنا في تدبير شؤون المحليه لان اشتغل هنا واشتغل في الخارج. معنا بعض الاخوان اللي هما فاعلين جمعويين مهمين وعندهم ارتباط بالساكنه خاصه بحي الحسني بوهليله، منهم السي محمد حضري والسي محمد قيساني. هذو خذيناهم في اللائحه نظرا للارتباطات الجمعويه ديالهم وارتباطهم بواحد الشريحه واسعه من الساكنه، وكانوا عايشوا المشاكل ديال الباعه الجائلين وكانوا عايشين المشاكل ديال الساكنه بشكل عام. معنا السي يحيى حسني مهندس بعمله بركان، انسان احسننا الاختيار ديالو ولعله يقدر يفيدنا بالتجربه ديالو. معنا بعض الاخوان اللي هما اطور متقاعده حاولنا نستافدوا من السي طيب روحو كان موظف سابق ببلديه بركان، وعندنا موظفين كذلك جماعيين بحال السي احمد الحمر موظف، السي سعيد عسل موظف في المكتب الجهوي الاستثمار الفلاحي، معنا يوسف حضري موظف كذلك في جماعه، معنا السي يوسف ملحه شاب متخرج كاستاذ، ومعنا كثير من الطلبه. الخلاصه ان مميزات اللائحه ان فيها 50% من الاطر والاطر المتقاعده الموظفين المتقاعدين حول السلم بالجنة ديالهم، اضافه الى طلبه، اضافه الى شباب متزن راقي، اضافه الى باقي شرائح المجتمع. حاولنا ان شرائح المجتمع تكون حاضره معنا كما كتلاحظوا، معنا خياط، معنا نجارين، معنا كهربائيين، معنا تجار، معنا حتى فقيه 45 حزب مثلا، معنا النبل اللي مهم في هذا الشباب. انا شخصيا مرتاح انني معنا شباب نبلاء تفضل عليهم عندهم حتى هما غيره. معنا السي زهير باركي حتى هو طالب، وفيها واحد التنفيذيه ديال شرائح المجتمع زائد نسبه ديال التقدير ديال ما يزيد على 50%. وهذه اللائحه بكل صراحه قارنوها، ما غاديش نقول انا اللي قارنتها، قارنوها ناس انا من لوائح اخرى ووجدوا فرقه شاسعه، رغم ان هذا الشيء جا في ظل الاكراهات نتاع الوقت، جا في ظل الضغط نتاع الصيف والحراره، جا في ظل شهر رمضان شهر العباده والصلاه والقيام الى غير ذلك. سي محمد زرك في كلمه اخيره، نود ان تقدم رساله موجهه الى ساكنه مدينه بركان ونحن ندخل الاسبوع الثاني من الانتخابات. اقول وبشكل مختصر: ايها المواطن البركاني، يا ساكنه بركان، هناك فرصة في هذه السنة أن تقدم حزب النهضة والفضيلة بلائحة متميزة برجالات غيورين ونزهاء. لا تفوتوا هذه الفرصة، لأن هناك من يريد أن يشتري ضمائركم وهناك من اشتراها. أخاطب النزهاء والعائلات الشريفة والمناضلين والغيورين على المدينة أن يساندوا هذا الحزب، لأن الفرص الجيدة لا تتكرر دائما، أما فرص الفساد واستغلال النفوذ فهي دائما تتكرر. لذلك أقول لهم: صوتوا على حزب النهضة والفضيلة، صوتوا على رمز الشمس، رمز الأمانة والتغيير إن شاء الله، وسترون إن شاء الله الخير لهذه المدينة إن شاء الله. الآن مع السي قادر بنوة وكيل لائحة الجهة بالنسبة لحزب النهضة والفضيلة، ما هو المشروع الذي يطرحه حزب النهضة والفضيلة على مستوى الجهة؟ أولا كل شيء نعرف قادر بنوة من مواليد مدينة بركان، زاد في سنة 1959، أستاذ مادة رياضيات بالثانوية الإعدادية. أول تجربة لي في الميدان السياسي، أول مرة كندخل السياسة، السياسة
بالنسبه لي كنشوف كنت كمتفرج كنتفرج من بعيد لدرجه ان كنا نشوفوا السياسه كجريمه وكذا ولا شيء، ولكن من بعد العام دخلنا لهذا العمل السياسي ولقينا اكراهات ديال السيد محمد الزرق اننا واحد المده قصيره تولد فيها حزب النهضه والفضيله لمده ما كاملش شهرين، وصراحه تعذبنا نفس محمد الزرق باش نخرجوا او نحاولوا نولدوا هذا الحزب، نخرجوا للوجود. ثانيا لقينا صعوبه كبيره باش خرجنا ديك اللائحه اللي ذكرها قدامكم. صراحه السياسه صعيبه. سي قادر بونوا، ما هو المشروع الذي يطرحه حزب النهضه والفضيله على مستوى الجهه؟ واش نقول لك بالنسبه لهذا المساله المتعلقه بالجهه، هي حاجه جديده بالنسبه لسميتو التجربه المغربيه. يعني ما واش نقول لك، حنا ان شاء الله نحاولوا داكشي اللي دار السيد يضرب المشاكل اللي موجوده على مستوى الجامعه، ونحاول نطرحها على مستوى الجهات، بما على اساس ان الجهه على حل كلمه بصوت وصفها ولا شيء ولا نحاولوا نوصلوا داك الشيء للمصادر ان شاء الله يكون غير خير. الشيخ قادر شكرا لك، ونتمنى ان شاء الله. بالنسبه لواحد الكلمه اخيره للمواطنين الكاملين، ربما حنا كما قلت سابقا بان كاين صعوبه في تشكيل واظن ان هذه تلك الصعوبه نفسها سنجدها في يوم الاقتراع، واتمنى هذه الرساله تصل للناس الساكنه بالمكان ان هناك من يصوت او من سيصوت ومن لا يصوت. هذاك اللي كيصوت كاين فيه جوج انواع، كاين اللي كيصوت نتيجه الاقناع انه يقنعوا شخص معين او لا، كاين اللي يصوت نتيجه انه خدا واحد 200 درهم ولا شي. اما من لا يصوت هذا هو المشكل اللي كاين، هو من لا يصوت هو ان واحد الفئه معينه واعيه، مثلا استاذ دكتور مهندس وداك الشيء، وكذلك كيجي داك النهار ديال اليوم 4 شباط اللي هو يوم الاقتراع، كيجي كيشوف المدرسه اللي عليه الصوت فيها كتبان له بعيده بزاف، كيقول عوالي الصوت ديالي واحد واش غادي لا يغير شيء، لا يغير شيء، بالعكس انه يمكن داك الصوت ديالو ديال العجب. اذا هذا نداء للساكنه ديال المكان، وبالاخص هاد الناس اللي كنتكلم عليهم اللي كيقولوا باننا ما يلاحقش أنا نطلب منهم باش يمشيو لصناديق الاقتراع وفي داخل العزل يشوفوا من هو الاشخاص او اللائحه اللي كيشوفوها مناسبه واللي كيشوفوها بانها غادي تخدم مدينه المكان، يصوتوا على الحزب. وحنا ما غاديش نقول لكم حنا كحزب النهضه والفضيله حنا رانا مزيانين وداك الشيء، ولكن شوفوا قلبوا بحثوا، واظن ان غادي تشوفوا توجدوا ان شاء الله بان غادي نكونوا ان شاء الله عرفنا الاشاره ونكونوا نحسن الافضل ان شاء الله. والسلام عليكم. شكرا. السلام. شكرا لك. السيد محمد الزرق شكرا لك، ونتمنى لك حظ سعيد وموفق في هذا. بارك الله فيكم، شكرا لكم.